الساعة ديال المكانه. الحمد لله كلشي بخير وعلى خير، كلشي مزيان. فانتم كتشوفوا وصلنا الحدود ديال هولندا. فالحدود ديال هولندا هي ما بقات ليها والو، تقريبا كيلومتر. احنا غاديين، l'essence راه باقي طالع للفوق. دابا 1:45. Température ديال الماء راه هي هذيك. حنا غاديين غير بشويه، الطريق عامره، داكشي علاش حنا غاديين غير بشوية علينا. ها هي دابا من هنا واحد، جوج، ثلاثة، غادي تبان لكم بلاكا ديال Nederland ولا les Pays-Bas. ها هي Nederland، ها هو راه باين الخط ديال الطريق، طريق وحده اخرى. فهولندا دولة صغيرة وغنية، فكيخدموا الطرقان ديالهم بالزربة، كيبدلوا الطرقان ديالهم les autoroutes وداكشي. الالمان غنية ولكن شاسعة، دولة كبيرة بزاف، فتا هما كيصلحوا ولكن داكشي ما كيتسالاش. فبما ان اليوم راكم عارفين، قلت لكم قبيلة راه كاين واحد العيد الوطني في المانيا، عيد كلشي الالمان كيجيو لهنا. هانتوما شوفوا هولندا، الدخلة ديال هولندا شحال عامره، وغادي نشوفوا غير ال matricule ديال الالمان. ال matricule ديال الهولنديين هنا قلال، لان هانتوما كلشي هولندا ال matricule ديالهم صفر، فكيبان لك هنا كلشي matricule بيض، يعني كلشي الالمان. ما كاين ما يدار في الالمان، كيجيو لهولندا يخسروا فلوسهم، يتقداو، كلشي باقي حال هنا اليوم عادي. هذا مكان، وهذا هو ال setup ديالنا. فداير هنايا، داير هذا ديال الرادارات، داير في ال tablette ال navigation، وهنايا داير فيه في الايفون داير الموسيقى وكذا، وراني مبرونشي مع الراديو، فكتشوفوا pause، فباش نصور راني داير pause. هذا مكان الاخوت، ونتشافوا مني نوصلوا لبلجيكا ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نفوتوا الحدود ديال هولندا وبلجيكا. Nach 800 Metern geradeaus auf E25. فهو كيبان لكم هنايا الخط ديال الحدود، حنا قربنا عليه، وبدا كيعطينا هنايا بروكسل. كنعتقد انه هذه هي البلاصة ديال الحدود هذه. Geradeaus auf E25. هي البلاكه ديال بلجيكا، راه هي la Belgique. فكتلاحظوا ان l'autoroute الطريق Straßenverlauf von E25 noch 9 ال qualité ديال Kilometer. الطريق ديال ال chantier تبدل. فهولندا صراحة، شوف هاد الحمار راجع marche arrière في l'autoroute، هذا ماشي خاصو تصرفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. انتم الخوت احنا قربنا الحدود ديال فرنسا. الشتاوات غادية مشتوية مزيان، غادي température كيما العادة، داكشي بخير وعلى خير. ضربنا تقريبا دابا شي 300 كيلومتر ولا 320. Consommation قربت توصل للنص، يعني بحال نقول consommation ديالها غادي تكون ما بين 9 و10 بحال هكاك. حيت مرة مرة كنت كنمشي ب 120 130، فغادي تكون consommation ما بين 9 و10 بحال هكاك. المهم الخوت حنا دابا قربنا نوصل للحدود ديال فرنسا. فكما قلت لكم غادي ن partager معكم كاع ال Grenzübergänge، يعني فين ما ندوزو على شي حدود غادي ن partager وها. هذا مكان هما الكاميرات هنايا ديال الرادار ديال بلجيكا، وهذه اللي كتشوفوا فيها هنايا راه هي ديال الحدود ما بين بلجيكا وفرنسا. غندير ال symbole E. Weiter auf Karlsruhe E19. شتيوه الله اعلم اذا الفلاحة في المغرب هذه الوقت اللي كيحرثوا فيها، فضروري خاص شتيوه. ها هي الخوت la France. دابا نكونوا في هذه الاثناء 70 Kilometer folgen. قطعنا الحدود ديال فرنسا، ما عطاوك قال لك اسيدي راه l'autoroute عندنا فيها 130. وهذا مكان نتشوفوا من هنا فين غادي ندير l'essence. غادي نتشوفوا مرة أخرى. كنعتقد أنني غادي ندير مرة واحدة ولا جوج المرات l'essence في فرنسا، الله أعلم، على حسب consommation. كنتمنى ندير غير مرة واحدة في فرنسا وندير جوج مرات في اسبانيا، كنتمنى، لان l'essence في فرنسا غالي. خوت واحد ال update صغيور، وصلنا دابا درنا l'essence، فما بغيتش نجبد الكاميرا، ف j'étais obligé ندخل هنا لوسط الباري وواحد الحي ما هواش، ما بغيتش نجبد الكاميرا وكذا. فدرنا 47 ايترو ب81 اورو، 47 ايترو ب81 اورو. الاخوة جينا لواحد ال parking، ماشي parking، واحد نطفيو بعدا الضوء ونسكتو الحديد. جينا نديرو l'essence، وقفت في واحد ال station هنايا قريبه لبوردو ب50 كيلومتر، فغادي نديرو دابا l'essence. هادشي هنايا بالكارطه. المهم هنايا عندنا ال E10، هنا عندنا 98، فربما غادي ناخذ هذا ال E5. Oh, I thought the name was safe money. نقول ليه عطينا ال E10، قال لك دير ال PIN ديالك. قال لك راه مزيان. خد الكارطة ديالك ودير l'essence. شنو اختاريت؟ اختاريت ال E10. دير الثمن اورو 83. OK، درنا 93 اورو و50، نقول 51 يترو. راه ليا ال ticket ديالي، نعمس ناخذ ال ticket ديالنا ونسدو نمشيو في حالاتنا. 93 الاورو الخوت. واحد الشتا كي دايرة راه صراحة في الطريق. كيبان في الطريق والو الصراحة، الله المستعان. normalement كنجيو هنايا في الصيف ولا هذا كتشوف الطريق، هاد البلاصة كتكون كلشي واضح كلشي هاني. دابا راه كيبان لي واحد الكاميو راه هو ليه ما عرفتش. يبان لكم الكاميرا مزيان ولا لا. وملي غنبغي ندوبلو راه مشكل، عرفتي كيبقى يرش عليك الماء، ما كيبان لك حتى شي حاجه. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الإمر، رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. الحمد لله الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. ربي أسألك خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، علم صدري وجلاء حزني وذهاب همي. خدنا دابا ال plein، وتفكرت انني نزيد هاد اللعيبه هادي باش نقيو les injecteurs. فالخوت درنا فيها وحده، شريت جوج، 12 اورو الوحده. درت وحده دابا راني درت ال plein. فين هو الساروت؟ ها هو راه ال plein دابا. سي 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 الدبانه باغا تسافر معنا والله الا دخلات. وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال. خوت الريحة ديال l'essence ما بقيتش قديت نشمها صراحة، بزاف قلباتني. شحال عندنا دابا في الساعة؟ 12 قل قسمين ديال الليل. هذا تقريبا اخر stop ديال l'essence. فهذا كيطلق لك لهيه، ما عندكش possibilité كيفاش تخلص هنايا، وكيقول لك شحال بغيتي، 50 30، فخديت 60 اورو. هو غادي يبلوكي راسو، فما غاديش تعمر ليا كاع ال plein، ولكن كنعتقد بانها راه هي هذيك. فهنايا مع 12 الليل l'essence داير اورو 79، نقول اورو 80. من مورا فرنسا هذه هي اغلى station هنايا في اسبانيا. في دابا غادي نرجعوا ليهم pistolet ديالهم. واخر سنتيمات غادي نكونوا عطيناهم هنايا في الصبليون. هذا مكان. فباقي لينا، فدابا درت شحال؟ 33 لتر، 33 لتر، باقي لينا 360 كيلومتر، قول 370 كيلومتر، فكافيين ان شاء الله الرحمن الرحيم. نشوفوا شحال عندنا ديال l'essence دابا. راه تقريبا بحال نقول full. كون درت 70 اورو كانت غتجي هي هذيك، ولكن ما غاديش نريسكي. OK نشعلو الضوء. واش نقدروا نغسلو الطوموبيل ولا لا؟ طافينو ولا؟ صباح الخير عليكم خوت، احنا وصلنا الحمد لله للمغرب. ال bateau هو وصل Tanger Med. ال navire الكبير بقى مبلوكي في اسبانيا. المهم الحمد لله ال bateau هو خاوي، كاين شي كاميونات، الطوموبيلات كاين غير جوج صفوفه. المهم نخرجوا ان شاء الله الرحمن الرحيم، ندوزو الديوانه ونعاود نتميل عندكم. وهاد صباح الخير. المهم حنا دابا طفات لينا الكاميرا malheureusement، ما انتبهتش بان ال batterie كان déchargé ليا. فهنا صافي وقفنا في سكانير. فهنا غادي يدوز الكاميو ديال السكانير، غادي يشوف شنو كاين في الطوموبيلات. غادي ندخلوا للديوانه وغادي ندخلوا الاراضي المغربية. اللهم بارك. باقي لي دابا 300 كيلومتر ونوصل للدار ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نحاول الى بقى لي الوقت ولا كانوا كيحلوا صحاب الطولوريات نهار ولا الطولي نهار الحد، راه غادي نديها ليهم اليوم. الا ما لقيتش راه غدا في الصباح ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبالي به، لان عندي الخدمة صراحة هاد السيمانة وما غاديش نقدر نبقى نطلع عليها كل ساعة. فادعيو معنا يسر الله. وهذا ما كان.